بصوا يا جماعة، ده سكن اللي هو الموظفين، منطقة تانية. تمام، دي العمارة هي بتاعتنا. أصور لكم أهو، مبروك لكل اللي جاله الشقق. دي العمارة، احنا عمارتنا. ده اسمه سكن مصر، بتاع الموظفين اللي هو المنتقلين للعاصمة يعني. فدي سكن مصر أهو، عمارة 78. سكن مصر المرحلة التانية، مدينة بدر. تعالوا إيه أفرجكم على الشقة وتقسيمتها. دي اللي هي الشقة 103 متر. طبعا هنا في اللي هو تطلب ايه ترن كده. وهنا ما شاء الله العمارات كلها اسانسير. دي عمارة ايه، شقة رقم 4. الشقة بتاعتنا رقم 4. ده كده بيبقى معمول بنظام سلك النت وسلك الدش، وفي كمان عامل لك ايه مبرد مروحة. ده كده بيبقى الريسبشن. ادي الريسبشن. طبعا الكهرباء زي ما انتم شايفين كده، دي اللوحة. وفي طبعا التليفون عشان لو حد جه لك من بره او دليفري او كده. تمام. احنا جايين دلوقتي بنستلم يعتبر الشقة. ادي ده الريسبشن، انا بوريكم التقسيمة بتاعت الشقة. ده كده الريسبشن اللي عند ايه باب الشقة. نيجي نخش الطرقة، هم حاطين احلى حاجة اللي هم عازلين الاوض كلها ومش مجروحة. ده كده المطبخ. ادي المطبخ اهو، بس طبعا الإضاءة ضعيفة شوية. ودي للمنشر. دي كده بلكونة اهي صغيرة بتاعت المنشر. طبعا احنا دول أرضي بقى، طبعا كل التقسيمات واحدة. ادي البلكونة اهي عشان تنشروا فيها. وادي نخش على ده كده المطبخ. نخش على برضو الحمام. طبعا احنا الحمام اهو سيراميك، وهناك في كابينة. طبعا كل دوت بقى انتوا عارفين التوضيب بتاع الجهاز بيبقى عامل ازاي. طبعا كله بيجي بقى يشيك على الشقة وينظف، واللي بيجيب سباك واللي بيجيب كهربائي. جينا كده لقينا حاجات اهو في السقف، طبعا مرضناش نستلم غير لما تتعمل. فادي الكابينة اهو بالدش. طبيعي طبيعي مليون المية، انت كده كده هتوضب تهني يعني. وادي الأوضة، أول أوضة أهو. الأوض بتبقى محندقة شوية. الشباك طبعا عشان احنا دول أرضي، فالشباك أهو على زي ما انتوا شايفين. ادي أول أوضة، احنا في الطرقة أهو. ادي تاني أوضة. طبعا كل أوضة ليها زرار تكييف، يعني عاملين لها ايه زرار تكييف. طبعا ايه الشباك برضو باصص على الفيو بتاعك بقى، سواء جنينة سواء باركنج. بس الحمد لله يعني الايه الشقة بحري. دي تاني أوضة. الأوضة المحدقة هي المساحة 103 متر. تمام. وادي الأوضة اللي يعتبر الأوضة الماستر، أكبر أوضة فيهم. دي الكبيرة بتاعت الماستر، أوضة النوم، وبرضه فيها شباك. يعني كل أوضة فيها شباك، نفس المنظر الفيو. أهو. طبعا حسب بقى تقسيم كل واحد وعفش كل واحد. وفي ناس تانية بتيجي تعمل بقى ليد وبتعمل أنوار وبتعمل حاجات تانية. فادي ده الشقة اللي هي 103 متر، اللي هي منطقة تانية. زهرة العاصمة. يعني احنا في زهرة العاصمة، منطقة تانية اللي هي 103 متر. فربنا يبارك لكل اللي جالهم الشقق، ويجعل وشها خير ووش السعد عليكم، ويرزق كل اللي قدم ولسه ما جالوش شقق. ده سكن مصر، زهرة العاصمة. الدنيا هنا انتوا عارفين بقى، هدوء، جو حلو، جناين، اكسجين. فان شاء الله بكره تتعمر وكل الناس تيجي تقعد في شققها.
وتبقى ايه يعني مدينة محترمة تليق بالناس المحترمة الجميلة اللي هتيجي فيها بإذن الله، سواء بقى موظفين أو سواء أي حد بقى هيقعد فيها. يلا اعملوا لنا لايك وشيروا الفيديو بقى على قد ما تقدروا، خليه برضو الناس اللي جالها شقق واللي لسه مستنيين الشقق يشوفوا تقسيمة الشقق هناك في سكن مصر. المنطقة التانية ظهرت العاصمة 103 متر، وطبعا العمارة فيها أسانسير. بالنسبة اللي ساكنة في الخامس والرابع فما يقلقوش، لأن العماير هنا كلها أسانسير أهو، أسانسير أهو كله تمام أهو، ده باب العمارة، فخير إن شاء الله.